أصدقائي، إذا الفيديو اللي فات كنا بدينا تنهضروا على لا تيبولوجي دو ستركتور، وقلنا بأن كاينين دي ستركتور تيب اللي هما معروفين. كاينين دي ستركتور اللي هما كلاسيك تراديسيونيل بحال لا ستركتور فونكسيونيل، لا ستركتور هيرارشيك، لا ستركتور ماتريسيال، لا ستركتور ديفيزيونيل، داكوغ. وكاينين دي ستركتور مودرن كيما شفنا la structure de la pyramide inversée, structure de la pyramide ronde, structure polycellulaire, structure en réseau. وشفنا les configurations ديال Henri Munzberg qui a essayé de proposer des organisations, des types d'organisations, des structures اللي كيناسبوا كل entreprise selon le besoin ديالها. Donc اليوم غنشوفوا en détail un peu plus. غنحاولوا نتعرفوا على لا ستركتور فونكسيونيل، يعني واحد البنيه وظيفيه، لا ستركتور فونكسيونيل. Donc elle est développée par Taylor et consiste à utiliser au mieux les compétences et la spécialisation de chaque salarié dans l'entreprise. Donc هاد لا ستركتور فونكسيونيل تم تطويرها من طرف فريدريك تايلور. دونك دايوغ تايلور هو اللي جاب لنا سكون ابل، هو المؤسس ديال لو ماناجمنت سيانتيفيك، يعني لورغانيزاسيون سيانتيفيك دو ترافاي. هو اللي جاب لنا لا ديفيزيون، لا سبيسياليزاسيون، لا ديفيزيون فيرتيكال، لا ديفيزيون اوريزونتال. هو اللي جاب لنا لا ريمونيراسيون او روندمون. يعني فريدريك تايلور لي طرافو ديالو معروفين، هو كينتمي ليكول كلاسيك بالنسبه للماناجمنت. يعني من وراه غادي يجيو بزاف ديال لي زيكول بحال ليكول دي ريلاسيون هيومان اكسيتيرا. دونك هو و اونري فايول، ماكس فيبر، فريدريك تايلور، اونري فورد، هادو كلهم تينتميو ليكول كلاسيك. Donc la structure fonctionnelle est développée par Frédéric Taylor. Donc هاد لا ستركتور فونكسيونيل تعتمد في الاساس اننا خصنا نستعملوا الكفاءات باحسن طريقه داخل المقاوله، وبالتالي خاص القرارات والاوامر اللي تتعطى تتكون مبنيه على التخصص، تتكون مبنيه على الخبره وعلى المعرفه الدقيقه بواحد المجال، ما تتكونش مبنيه فقط على السلطه. ماشي بحال في لا ستركتور هيرارشيك تتلقى ان ديريكتور ولا ان سوبيريور اللي عنده السلطه، تيعطي دي ديسيزيون، وهذوك الناس اللي تحت منه هو تيكون شاد كلشي. يعني حنا تيكون حنا كنقولوا بوليفالون، تيكون متعدد الكفاءات، وهذوك الناس اللي تحت منه هو بوحدو اللي تيعطيهم، كياخذوا من عنده هو فقط لي ديسيزيون كاملين. الوغ كو هنا في لا ستركتور فونكسيونيل هذاك لو ريسبونسابل، هذاك المكلف تيقدر يعطي دي ديسيزيون ولا يعطي دي زوردر. لو كوموندمون تيكون على حساب ليكسبرتيز ديالو وعلى حساب فاش هو سبيسياليزي. يعني مثلا واحد لو سالاريي يقدر ياخذ بزاف ديال الاوامر من عند بزاف ديال لي ريسبونسابل، مي كل ريسبونسابل في المجال اللي هو سبيسياليزي فيه. دونك هنا كل واحد على حساب التخصص ديالو تنستافدوا منه في الخدمه. دونك il repose sur l'idée d'une nécessaire association de l'autorité de la compétence. يعني هاد لا ستركتور فونكسيونيل تتوفق ليا ما بين السلطه وما بين الكفاءه، يعني ماشي غير السلطه فقط او ديك السلطه المطلقه، يعني تتكون السلطه مع الكفاءه بيان سور، مع التخصص بيان سور. Donc en fonction de la spécialisation des superviseurs، يعني هادوك لي سوبرفيزور اللي تيكونوا مكلفين بواحد لاتوليي دو برودكسيون مثلا تيكونوا متخصصين سبيسياليزي في واحد المجال ولا في واحد لاطاش. un même ouvrier peut recevoir des ordres ou rendre des comptes de la part de plusieurs chefs hiérarchiques selon la nature du problème، production، commercial، technique. يعني كتلقى واحد العامل في واحد الورشه ديال العمل تنصوبوا مثلا كنصوبوا المقابض ولا كنصوبوا الفيليلات ولا كنصوبوا شي حاجه، هذاك العامل
تيتلقى الاوامر. يعني خصو يحترم وخصو يطيع مجموعه ديال المسؤولين، مجموعه ديال لي شيف، يعني عندهم عليه السلطه، يعني ماشي غير شاف واحد. فبزاف ديال لي شيف عندهم السلطه على داك السيد على حساب المشكل، طبيعه المشكل. كاين واحد مثلا اللي هو متخصص في لا برودكسيون، تيجي كيعطيك اوامر تتعلقوا بكيفيه لا برودكسيون. تيجي واحد مثلا لقى واحد المشكل في لا بيبليسيتي، ولا واحد المشكل في، يعني عند شي مشكل كوميرسيال تجاري، تيعطيك الاوامر، ولكن ما تيتدخلش في الامور اللي هو ما متخصصش فيها. واحد كيجي مثلا كيعطيك اوامر اللي هي تكنيك، وبالتالي هو ما سوقوش في الاوامر الاخرى اللي هي كوميرسيال. دونك هنا ما بقاتش عندنا هذيك لونيتي دو كوموندمون، يعني ان تتلقى الاوامر ديالك كلهم من عند شاف واحد هو اللي عنده واحد السلطه مطلقه. هذيك ستكون في لا ستركتور هيرارشيك. الوغ لا في لا ستركتور فونكسيونيل تنجمعوا ما بين لوتوريتي ولا كومبيتونس. يعني انت يقدر بزاف الناس يعطيوك لي زوردر، ولكن كل واحد في مجال التخصص ديالو. دونك هنا عندنا كيف كتشوفوا في هذه الخطوط، عندنا ان ديريكتور دو لا برودكسيون. هاد لو ديريكتور كاين تحت منه لورغانيزاسيون دو لا برودكسيون، يعني لا برودكسيون لي زيتاب ديال هاد لا برودكسيون، لا ميثود دو فابريكاسيون اكسيتيرا. دونك داخلين في العمليه ديال لا برودكسيون. لو كو كونترول دي كو، دونك العمليه ديال انني كنتحكم في لي كو، لو كو ديال le coût de production, le coût de distribution, le coût de revient. دونك لي كو اللي تيكونوا يعني انني نعاود نستعمل لي ديشي، كنستخدم لي برودوي اون كور، كيفاش انني كنمينيميزي لي كو، كنميتريزي لو كو. دونك الكونترول ديال لا جيستيون دو لا برودكسيون، دونك حتى هي مهمه وداخله في لا برودكسيون. لابروفيزيونمون داخله في لا برودكسيون. دونك لابروفيزيونمون حتى هي داخله في لا برودكسيون. دونك لا برودكسيون فاش تنقول لك برودكسيون، لا برودكسيون راه كندويو على واحد المجموعه من المراحل، دي زيتاب، ان بروسيسوس. يعني هاد لي زيتاب منين تيبداو من لاشا د ماتيير بروميير، ستوكاج ديال لا ماتيير بروميير، لا كونسوماسيون ديال هاد لا ماتيير بروميير، ولا ترانسفورماسيون ديالها، ولا فابريكاسيون ديال لي برودوي، لو ستوكاج ديال هاد لي برودوي، حتى تنوصلوا لا ديستريبيسيون، عاد باش كيتسالي لا برودكسيون. دونك لا برودكسيون خصكم تعرفوا بانها ماشي هي العمليه ديال الصنع ولا لا فابريكاسيون. لوبيراسيون ديال لا فابريكاسيون ما هي الا مرحله داخله في مجموعه من المراحل. لا برودكسيون راه فيها حتى ليتود، لا كونسيبسيون، ليتود ديال البرودوي، la conception des produits, la modélisation de la méthode de fabrication. Donc هنا عندي بزاف ديال لي زاتوليي، ولا بزاف ديال لي الورشات الاعمال، ولا ديال لي سيرفيس. دونك كيف كتلاحظوا بالنسبه لي زوفريي اللي تيخدموا، كاين اوفريي ا، اوفريي بي، اوفريي سي، اوفريي دي. لوفريي ا مثلا، دونك لوفريي ا عنده واحد لا كومونيكاسيون مع لورغانيزاسيون دو لا برودكسيون، تيتلقى منها اوامر، تعطيها دي زانفورماسيون، عنده دي زانفورماسيون مع لو كونترول ديال لي كو، لو كونترول اي لي كو. دونك بيان سور تيجيوه دي اوامر على حساب كيفاش انه خصو ينقص، ما يضيعش، ما يبقاش يدير دي طاش انوتيل، ما يديرش الغاسبياج، خصو يميتريزي الخدمه ديالو اكسيتيرا. عنده علاقه مع لابروفيزيونمون، يعني الناس اللي مسؤولين على الستوك، اللي مسؤولين على اللي كيشري، الناس اللي كيديروا لاشا ديال لا ماتيير بروميير اكسيتيرا، دونك تيتعامل معاهم اي اكسيتيرا. دونك هنا كيف كتشوفوا كل اوفريي من هاد لي زوفريي عنده اون ريلاسيون مع كاع لي شيف اللي كاينين، مع كاع لي سيرفيس. دونك يعني هنا هادوك الخدمه قسمناها
دونك كاين واحد لو شيف اللي هو سبيسياليزي في الكونترول ايكو، شيف هو سبيسياليزي في لابروفيزيونمون، شيف اللي هو كومبيتون و سبيسياليزي في لورغانيزاسيون دو لا برودكسيون. دونك الا خدينا مثلا ان اوفريي بي، فهو كياخد لي زوردر من عند بزاف ديال لي شيف. تيقدر ياخد لوردر من عند شيف دورغانيزاسيون دو لا برودكسيون ولا شيف كونترول ايكو ولا شيف ابروفيزيونمون. بيان سور كل واحد على حساب لو بروبليم، واش عنده علاقه بالابروفيزيونمون ولا بليكو اكسيتيرا. دونك هنا تنخلطوا ما بين لا سبيسياليزاسيون وما بين لا هيرارشي. دونك هنا كاينه امثله بحال لو لوكس ولا بحال مثلا لا سوسيتي ناسيونال دي شومان دو فير SNCF. دونك شنو هما لي زافونتاج اللي كاينين؟ il définit clairement les responsabilités. دونك كل شيف مسؤول على لا ريسبونسابيلتي. دونك واحد هذاك اللي كاين في كونترول ايكو فهو مسؤول على الكونترول وعلى ليكو، يعني هو تيشوف لا كاليتي، تيشوف التكاليف، كيشوف كي ميتريزي لي شارج اكسيتيرا، كي اناليزي لي شارج و كي مينيميزي لي كو لو ماكسيموم. هذاك ديال لابروفيزيونمون فهو تيكون مسؤول على لاشا، الشراء ديال لا ماتيير بروميير، على الستوكاج ديالها، الحفاظ عليها اكسيتيرا. يعني ماشي بحال في لا ستركتور هيرارشيك تيكون واحد لو شيف في لا لين هيرارشيك المسؤوليه ديالو تتكون كبيره، وبالتالي هو تيكون عنده بزاف د الحوايج تيديرها. يعني تنطلبوا منه انه يكون تيعرف في بزاف ديال التخصصات. يعني مثلا تيكون هو عنده ما كنشوفو غير لوطوريتي، تنشوفو غير السلطه، فهو تيعطي الاوامر لكل شيء. يعني كتلقى واحد هنا تعطي الاوامر لكل شيء، هنا لا، هنا تنقسموا الخدمه. داكشي اللي غيديروا واحد اللي غتلقاه يفهم في لورغانيزاسيون وغتلقاه كيفهم في لو كونترول اليكو وغتلقاه كيفهم في لابروفيزيونمون، لا تنقسموه، تنديروا واحد كل واحد تيوليو عندي 3 الناس اللي هما كل واحد سبيسياليزي في حاجه، ولكن هادو كاملين هاد 3 الناس راه تيديروا حاجه وحده اللي هي لا برودكسيون. هنا لا، هذيك لا برودكسيون حنا قسمناها، يعني جمعنا ما بين لوطوريتي. بحال مثلا في لا ستركتور هيرارشيك هاد لي زوفريي كاملين A B C D كاملين عندهم ان سول شيف اللي هو هذاك لو ديريكتور دو برودكسيون. دونك هو تيكون يعني متعدد الاختصاصات، وهما تياخدوا الاوامر غير منه هو، ما تياخدوش الاوامر من شي شاف اخر. يعني مثلا كيكون مثلا شي ديريكتور كوميرسيال ولا شي ديريكتور فينانسيي ما تيتسوقوش ليه هما، يعني ما تياخدوش من عنده الاوامر، هما كيطبقوا الاوامر غير ديال هذاك لو ديريكتور دو لا برودكسيون. الوغ هنا في لا ستركتور فونكسيونيل لا، تياخدوا الاوامر من عند بزاف ديال لي شيف، من عند 3 ديال لي شيف، ولكن المسؤوليات هنا تتكون واضحه. ما تيكونش بحال في الحاله ديال الهيرارشيك اللي تيكون السيد ما عارفينش شنو تيدير فهو تيدير كل شيء. دونك هنا il favorise la spécialisation des individus. دونك هنا تنشجعوا على التخصص، يعني كل واحد كيفهم في واحد الحاجه متخصصه، ماشي تيفهم في كل شيء. Le contrôle par les spécialistes doit conduire à la prise de décision le mieux adaptée aux problèmes posés. Donc, واحد اللي متخصص غير في لابروفيزيونمون، غير في لاشا ديال الماتيير بروميير والستوكاج ديالها وكيدير وكيكوموندي وكيكونتاكتي لي فورنيسور اكسيتيرا، هذا غيكون كيكون تيتحكم فيها حسن، وتيكون واعر فيها ومزيان فيها حسن كون كان مثلا واحد اللي تيدير هادو بثلاثه. فهاد العمليه ديال انني تنقسم الخدمه وتنخلي الناس انها تسبيسياليزا وتخصص في الخدمه، نخلي الناس انها تخصص في الخدمه، بالتالي كيكون كل واحد متخصص في واحد الحاجه. يعني كيكون كل واحد متخصص في واحد الحاجه، وبالتالي ما كيكونش داك قوه الخدمه وواحد كيدير كل شيء. داكوغ. دونك هنا كيكون اتخاذ القرار كيكون احسن
وتيكون يعني كيكون يعني مطابق للخدمه اللي خصها تكون. Au démarrage d'une nouvelle activité, elle associe les compétences autour des principales fonctions de l'entreprise. Donc فاش كنكون يلاه بهذه الخدمه، دونك هذوك الناس اللي عندي، هذوك الكفاءات اللي عندي، تنركزهم على شكون هما لي فونكسيون اللي عندي. دونك يعني هنا فهمنا بان هاد لا ستركتور فونكسيونيل تعتمد على لا سبيسياليزاسيون، على واحد لا ديفينيسيون كلير ديال المسؤوليه. كل واحد عارف المسؤوليه ديالو، كل واحد كيدخل في المجال ديال التخصص ديالو، ما كاينش شي واحد اللي كيفهم في كل شيء. و ان سالاريي يقدر ياخذ لي زوردر من عند بزاف ديال لي شيف، يعني ما كاينش عندي لونيتي دو كوموندمون اولا شخص واحد اللي كيعطي جميع الاوامر. داكوغ. هاد لا ستركتور بيان سور عندها مساوئ، عندها دي ليميت. دونك لي زانكونفينيون ديالها شنو هما؟ ملتيبليسيتي دي سونتر دو ديسيزيون. دونك هنا ما تيبقاش غير شخص واحد هو اللي تياخذ جميع القرارات، واحد الشخص مركزي تنرجعوا ليه هو اللي تياخذ القرارات، بل هنا تيوليو عندي بزاف ديال لي شاف كل واحد كياخذ قرارات بوحدو، وهذا مشكل. يقدر هذاك لوفريي يتلف، واحد كيعطيك واحد الامر في مجال التخصص ديالو، والشاف الاخر حتى هو تيعطيك امر. تقدر هاد الاوامر اللي تيعطيوك هاد لي دو شيف تكون ما متفقينش بيناتهم، ويخلق لك انت مشكل، ما تعرفوش تتبع هذا ولا تتبع الاخر. دونك هذا سي ان بروبليم. ماشي بحال مثلا مني في لا ستركتور هيرارشيك كاع لي ديسيزيون تيجوك من عند واحد، اذا هذاك انت تتكون عارف خدمتك شنو تدير. Donc, difficultés de coordination des activités peuvent être source de conflits en cas d'erreur ou de mauvais résultats. Il est difficile d'en trouver la vraie ou les vraies causes. Donc, هنا هادوك لي شيف ما بيناتهم تيقدروا كيلقاو صعوبة باش يتواصلوا، باش ينسقوا الخدمة بيناتهم. دونك هادشي يقدر يخلق مشكل، يعني ما كنتفاهموش. ماشي بحال ملي انت تيكون واحد هو اللي مسؤول على لا برودكسيون، اذا هو تيكون متفاهم مع راسو، عارف اش تيدير، عارف اش تيقول، فهو تيكون كومبيتون بزاف وكيدير الخدمه ديالو، وهو تيتحكم، السلطه عنده كلها. اما هنا فاش تيكونوا معاك ناس كل واحد شاد واحد الحاجه، كل واحد متخصص في واحد الحاجه، هنا ممكن اننا ما نقدروش نخدموا اون ايكيب مزيان، وبالتالي كيولي بيناتنا واحد المشاكل، واحد الصراعات. دونك يقدر شي واحد يكون خاطئ، يقدر شي واحد يغلط، يقدر مثلا ما كنوصلوش لهذوك الاهداف اللي بغينا نوصلوا ليها، وبالتالي ما كنعرفش شكون الخطأ. مثلا هنا الا وقع شي مشكل ما كنعرفش شكون هو اللي مسؤول عليه، واش لابروفيزيونمون ولا مول الكو ولا مول لورغانيزاسيون. دونك هنا ما كتعرفش فين كاين المشكل، يقدروا ما يتفاهموش. باغ كونطخ ملي تيكون عندي غير لو ديريكتور دو لا برودكسيون هو اللي تياخذ جميع القرارات، هو بوحدو، لي زوفريي تياخذوا من عنده غير هو توت لي ديسيزيون، اذا هنا الا كان شي مشكل فهو كياخذ لا ريسبونسابيلتي، كيتحملها بوحدو. اما هنا فكيكون كل واحد عنده مسؤوليه. دونك هنا كيقدر يكون ان بروبليم. دونك لو كونترول بار دي Donc, on a dit le temps consacré à la stratégie illimité par l'importance prise par les décisions quotidiennes, recours systémique aux échelons supérieurs pour résoudre les conflits. Donc, on a donc مثلا ملي كيكون واحد القرار اللي هو قرار صعيب، يعني مثلا خصني نبدل الفورنيسور، ولا مثلا غادي نبدل في الطريقه ديال لا برودكسيون. دونك هنا كيكونوا دي ديسيزيون اللي هما صعاب، اللي كيطلبوا واحد المسؤوليه كبيره. دونك هنا كتكون واحد شي استراتيجي اللي فايتانا ولا كبر منا. اذا هنا تنبقاو دائما نمشيو عند هذاك لو ديريكتور اولا هذاك لو شيف ديالنا، هذاك اللي فوق منا، تنبقاو ديما نمشيو عنده وكنطلبوا منه يحل لنا المشاكل. يعني
حنا ثلاثه الناس مثلا، واحد شاد لورغانيزاسيون، واحد شاد لي كو، وواحد شاد لابروفيزيونمون. دونك ملي تيوقع شي مشكل ما تنعرفوش، حيت حنا كنكونوا سبيسياليزي، ما عندناش واحد النظره واسعه وشموليه. اذا دائما تنرجعوا لذاك الشاف، تنبقاو نقولوا ليه يحل لنا المشكل. يعني بحكم اننا حنا سبيسياليزي غير في واحد لاطاج، في واحد لو دومين، ما تتكونوش عندنا ديك لوتونومي ولا ديك لا بوليفالونس باش نقدروا نرياجيو بوحدنا. دونك دائما تنبقاو نصدعوا اللي فوق منا. Le pouvoir est diffus au sein de l'entreprise, manque de la clarté. دونك هنا حيت كل واحد قلنا تيقدر تيدوي على حساب التخصص ديالو، على حساب هو فاش كيفهم. دونك هنا ما تنعرفوش شكون اللي عنده البوفوار، ما تنعرفوش شكون كيحكم. ماشي بحال في لا ستركتور هيرارشيك بين شكون كيحكم، بحال العسكر ولا بحال البوليس. يعني تيكون مثلا هذا كوميسار، هذا ديفيزيونير، هذا هو الوالي الامن ديال الجهه، هذا هو الحموشي. تيكون داكشي كيكون واضح شنو هو البوفوار ديالو. ماشي بحال ملي كنقول لك هذا متخصص في الاورغانيزاسيون، هذا كيدير لابروفيزيونمون، هذا. دونك هنا ما كنعرفوش شكون كيحكم في الاخر، ما كنعرفوش شكون اللي عنده السلطه على الاخر. يعني هنا تنوليو تنبقاو نعتمدوا غير على لا كومبيتونس. دونك هذا يقدر يخلق مشكل، يقدر يخلق مشكل. وحتى هذوك اللي سالاري ما تعرفوش شكون غادي يطيعوا اكثر، تيبقاو ضايخين. دونك هنا دونك هنا هذوك بعض المرات كنقدر مثلا انا لي كومبيتونس ديالي كيقدر يكون حتى واحد السيد اخر اللي هو سبيسياليزي في حاجه اخرى، تيكون مثلا تيفهم في هذوك لي كومبيتونس من واحد البارتي. دونك في هذيك لا بارتي يقدر يدخل فيا ولا يقول لي لا راه ما خاصكش تاخذ هاد لا ديسيزيون. بحال مثلا هذاك السيد ديال لابروفيزيونمون دار واحد لا ديسيزيون، غيجي السيد ديال لورغانيزاسيون يقول لي لا راه ما خاصكش هاد لا ماتيير بروميير بهاد الطريقه. يعني كيبدا الشيء تيدخل في شي واحد، كيدخل الاخر في خدمته ولا كيبغي يقريه اش يدير، الوغ كو هما كيكونوا في لو ميم نيفو هيرارشيك. وهذا الشيء كيخلي ما كيقدروش يخدموا اونصامبل. ماشي بحال ملي كتكون داكشي محديه واحد التسلسل هرمي بحال العسكر. دونك هي راه مزيانه لا سبيسياليزاسيون، باش ان كل ما كانوا هذوك لي ديسيزيون سبيسياليزي كيكونوا افيكاس، تنوصلوا لي ريزولطا احسن، وبالتالي تنقصوا لا شارج على هذاك لو ريسبونسابل. فكل واحد كيشد غير واحد لو نومبر ليميتي ديال لي طاش تيكون واعر فيهم. مي كيكون مشكل في لا كويزيون، في التعايش بيناتهم هاد لي شيف. باغ كونطخ في لا ديسيزيون في لا ستركتور هيرارشيك ما كايناش لا سبيسياليزاسيون، كنعتمدوا غير على لوطوريتي ديال داك الشيف. ولكن هو تيكون هو بوحدو اللي تياخذ لي ديسيزيون. دونك ما تيكونش مشكل. المشكل اللي كاين هو انه تيكون عنده واحد لو سورشارج، عنده بزاف ديال المهام خصو يديرها، وبزاف ديال القرارات خصو ياخذها، وبزاف ديال الاوامر خصو يعطيها. هادشي يقدر ما يقدرش عليه. يعني خص يكون شي واحد اللي واعر. داكشي علاش كنقولوا لا ستركتور فونكسيونيل مزيانه، بحيث انها كتجيب لك ناس اللي هما سبيسياليزي في خدمتهم. دونك هذه بعجاله لورغانيزاسيون لا ستركتور فونكسيونيل تعتمد على لا ديفيزيون ديال الطرافاي وعلى لا سبيسياليزاسيون. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا منها. بالتوفيق والى اللقاء.